السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناتكم قناه المذاق. هذا النهار ان شاء الله غادي نحضر لكم لي صابلي. هاد لي صابلي فهما كيجيو لذاذين بزاف وحتى في الشكل ديالهم فهو كيجي رائع. فانا غادي فلهاد لي صابلي فاحنا كنحتاجو عندي هنايا واحد نص كيلو ديال دقيق الفورس، معاه واحد الفانيا خنيشه ديال الفاني كيف ما كتلاحظوا. هنايا عندي جوج صفار ديال البيض، هنا عندي 150 غرام ديال سكر كلاصي، هنايا عندي 250 غرام ديال الزبده ديال العبار، وعندي هنايا قبيصه ديال الملحه. فهما ما كيحتاجوش مكونات بزاف، هادو هما المكونات ديال العجينه. اما بالنسبه للتزيين فانا غادي نزينهم بالمربى ديال الفريز، وهنايا عندي الشكلاط هذا الاسود، وهنايا عندي واحد شويه ديال كاوكاو مهرمش، واخيرا عندي سكر كلاصي. فالتزيين فكل سيده ولها زعما الاختيار باش تبغي تزين هاد لي صابلي. نبداو التحضير على بركه الله. اول حاجه غادي ناخذ واحد الطبسيل، غادي ندير فيه الزبده. هاد الزبده فهي في حراره المطبخ، يعني ماشي تجبدوها من الثلاجه تخدموا بها، غتجي شويه صعيبه. من بعد غادي نضيف لها هاد السكر ثقيل او سكر كلاصي كل واحد كيقول لي. من بعد غادي نخدمهم مزيان بيديا، وغادي نضيف لهم كذلك هاد الخنيشه ديال الفاني. من الاحسن حتى نضيفوها في الاول باش يلاه تخدم مع هاد الزبده. فبعد ما اندمجت لنا ديك الزبده هذيك السكر الثقيل، فانا دابا غادي نضيف هاد جوج صفار البيض، وغادي نضيف هاد القبيصه ديال الملحه غير شويه ماشي بزاف، وغادي نستمر. هاد لي صابلي فهما كيجيو لذاذين بزاف، كيجيو مقرمشين. من بعد غادي نبدا كنضيف الدقيق بالتدريج. فانا هنا عندي 500 غرام ديال الدقيق، يعني نص كيلو. نزيد الطحين، فانا بعد ما انتهيت من اضافه كاع الدقيق، يعني 500 غرام، فالعجينه ديالنا فهي كتولي على هذا الشكل هكا كيف ما كتلاحظوا، فهي رطبه ها نتوما. فانا دابا غادي ناخذها ونقسمها على جوج. ورق سوفريزي او ورق الزبده غادي نوضعو بحال هكا، وغادي ناخذ هاد العجينه وغادي نبدا كنطلق فيها بحال هاد الشكل هذا بيديا، وعاد نطلقها بالدلك. فانتوما بامكانكم الا بغيتو تطلقوها على شي بلاستيكه حتى هي الا ما كانش متوفر لكم هاد ورق الزبده
غناخد الدلاك وغادي نبدا كنطلق فيها. بعد ما طلقتها فانا طلقتها رقيقه يعني ما غليظاش بزاف. فانا دابا غادي ناخذها وغادي نوضعها في واحد البلاطو وغادي ندخلها للثلاجه لمده 10 ديال الدقائق المجمد حتى تشد في راسها عاد باش نشكلها. فانا بعد ما دازت 10 دقائق وخرجت ديك العجينه ديال الصابلي من المجمد فانا دابا غادي ندوز للتشكيل ديالها. فانا خديت واحد الطبسه اللي كيدخل الفران درت فيه ورق الزبده او ورق السلفوريزي. فاللي ما عندوش ورق السلفوريزي فهو يكفي انه غير يدهن الطبسات بالزبده وصافي. فانا غادي نطبعهم بهاد المراشمات هادو كما كتشاهدوا. فكل وحده لها كامل الاختيار يعني في المراشمات اللي بغات. دابا غادي ندوز هذا. فانا كنحيدها نوضعها في الطبسيل غادي يدخل الفران. فانا على فكره فانا شاعله الفران فانا غادي نستمر في التشكيل ديال العجينه تنساليها. فانا من بعد ما انتهيت من تشكيل العجين فهي كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا. فانا دابا غادي ندخلها للفران على درجه حراره متوسطه يعني ما نخليهاش تتحمر بزاف يعني غير تشد اللون شويه وغادي نخرجها ان شاء الله من الفران. فهاد العجينه هذه فانا كنجمعها وكنولي نطلقها بالدلاك وكندخلها كذلك المجمد واحد 10 دقائق وكنشكلها عاوتاني. ما كيطيب لنا الصابلي فهو كيجي على هذا الشكل هذا يعني ما كيجيش محمر بزاف يعني غير واخد اللون شويه وصافي. فغير واحد الملاحظه مهمه في الفران لازم انه يكون مشعول من التحت ومن الفوق باش ما يتحمر لكمش غير من التحت يتحرق لكم من التحت يجي محمر من التحت وخضر من الفوق. وملاحظه ثانيه هو انكم ملي تكونوا كتطلقوا العجينه يعني مني ديروها في المجمد يعني ما تخليوهاش حتى كتجمد يعني غير كتشد في راسها شويه غير باش يمكن لكم تقطعوها وصافي غير كتشد في راسها شويه فانتما كتخرجوها. فانا دابا غادي ندوز للتزيين ديال هاد الحبات ديال الصابلي. فانا خديت هادو اللي درتهم هكا مربعين. فانا من قبل فانا درت حمام مريم ودرت فيه الشكلاط باش يذوب. دابا غادي ناخذ هادو وغادي ندير عليهم هاد السكر الثقيل. صافي. فانا دابا غادي ناخذ هذا المربع ديال الفريز. فانتم لكم الاختيار اللي كيعجبكم الشماش ديروه يعني اي مربع فانتم يمكن لكم تستعملوه. دابا غادي ناخذ غادي نديرو هكا في الصابلي. غادي ندير بحال هكا فالشكل ديال هاد الصابلي
كيجي بحال هذا الشكل هذا. غادي نحطوه في الطبسيل. هذا بالنسبه للشكل الاول. اما بالنسبه للشكل الثاني فانا غادي ناخذ هذا الشكلاط اللي داير، غادي ندير شويه هنايا، غير شويه ماشي بزاف، وغادي نسدو بحال هكا. من بعد غادي ناخذو غادي نغطسو غير في هذا النص هذا. كما كتلاحظوا بحال هكا. وغادي ندير له شويه ديال الكاوكاو مهرمش. بحال هكا كيجي. فانتوما الا بغيتو تخليوه غير بحال يعني عادي، تاخذوا شويه ديال الشوكولا. انتوما كذلك يمكن لكم تستعملوا الشكلاط ابيض، يعني كل وحده ولها يعني كافة الحريه باش كيفاش تزين هاد لي صابون. يمكن لكم تخليوه غير على هاد الشكل هذا حتى هو كيجي مزيان. فانا غادي نكمل كاع لي صابلي، غادي نزينهم ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد لي صابلي كيفاش كيجي. فبعد ما انتهينا من التزيين ديال ديك لي صابلي، فالشكل النهائي ديالهم كيجي على هاد الشكل هذا. فهما كيجيو لذاذين بزاف وكيذوبوا في الفم، وليهم واحد المذاق خاص يعني زوين بزاف حيت فيهم الزبده بزاف. فهادو اللي صوبناهم بالشكلاط، وهادو اللي عمرناهم بالكونفيتور او سكر ثقيل، وهادو كذلك فيهم الشوكولا وفيهم كاوكاو مهرمش، وهادو راه نفسهم. وهادو اللي درنا تادو درتهم بالشكلاط، غير خديت واحد ميكا ودرت فيها الشكلاط دايب وبديت كندير بحال هكا يعني خطوط عشوائيه. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. كنتمنى كذلك انك تجربوها في المنازل ديالكم. وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم كل جديد، وكذلك تبارطاجيو الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم، وتخليو ليا الا كان شي تعليق. بسلامه.